عرفتوا؟ ليلا TV وصلت للمليون مشترك. أكيد بهالمناسبة في عنا هدايا كتار، فانطرونا لآخر الفيديو تتعرفوا شو هن. ما كان فينا نوصل لهالإنجاز بلا محبتكم ودعمكم المستمر من حول العالم. بحبكم كتير كتير. بدك عنكبوت النونو؟ مسعود. لكل حدا اشترك بليلا TV، شكرا من كل قلبنا. وهلا خلينا نتعرف سوا على الفريق اللي ورا فيديوهاتنا. Hi، أنا ولد، أنا graphic designer وكلش نبدع على ال social media بمجال أشكال ألوان. أنا ستيفاني، illustrator و animator، وحركت ألف ب وبي. وألف وبي وبوباية. أنا باسكال، بكتب وبنظم محتوى ال social media ويوتيوب لليلا TV. يعني على الأرجح إذا بعتولنا message على انستغرام أنا اللي رديت عليكم. أنا باولا، أنا animator illustrator، وأنا حركت غنية عمي بو مسعود. عمي بو مسعود عيونه كبار وسود. أنا نورة، أنا حركت فيديو بيبي أبا. من بعد ما تدقوزنا ورا الكواليس صار وقت الهدايا، بس قبل ما انسى خبروا كل اصحابكم عن ليلا TV، واذا حدا بعد ما اشترك بالقناة اشتركوا هلا. في كبسة follow تحت الفيديو كبسوها. كمان لاقونا واشتركوا على صفحتنا على انستغرام، فيسبوك وتيك توك، محل ما بنقدم محتوى بيختلف عن اليوتيوب. اللي بعد مش مشترك هلا يشترك. ليلي بيقدر فيكم تدعموا ليلا TV ابتداء من $3 بالشهر على صفحتنا على باتريون، محل ما بنحط محتوى حصري. بنصحكم تشتركوا بال$9 تيطلع لكم المجلة أشكال ألوان. وهلا صار وقت الهدية، جاهزين؟ بمناسبة المليون مشترك، ليلا TV بتقدم للكل ومجانا 5 دفاتر تمارين لأغاني ليلا TV تتستفيدوا من الأغاني بعد أكثر، 5 دفاتر تلوين من أحلى أغانينا، لعبة السلم والزحليطة على طريقة ليلا TV، خصم 15% على حالة طلبية من متجر ليلا TV. للحصول على مجموعة الهدايا المجانية زوروا lilatv.com/gift وحطوا ايميلكم تنبعت لكم كل التفاصيل. We have a winner! Congratulations! المليون مشترك كان حلم وتحقق بمحبتكم، وهلأ شو؟ بعدنا مبلشين. هل من 5 مليون، 10 مليون، 20 مليون؟ ليش لا؟ لأنه بدعمكم ومحبتكم ما في شيء مستحيل. شكرا كثير.